بيبدأ فيلم النهاردة سنة 180 ميلاديا في جرمانيا، وبيبقى القائد ماكسيموس بيجهز جيش روما علشان يحارب بيه القبائل البربرية اللي في جرمانيا. وبيبقى ماكسيموس بعت رسول مرسال يعني للقبائل دي بحيث يوافقوا على الاستسلام وما يوصلوش لمرحلة الحرب. بس بيتفاجئ لما بيلاقيه راجع على حصانه بس كان من غير راسه لان القبائل التانية قتلوه. فبيحفز ماكسيموس جنوده لان الحرب كده ابتدت، وبيبدأوا يضربوا سهام مشتعلة على الغابات اللي بتبقى القبائل متحصنة فيها. ومن ناحية تانية بيهجم ماكسيموس مع جنوده عليهم، وبتدور بينهم في الوقت ده معركة عنيفة جدا بيظهر فيها ماكسيموس قوته الكبيرة وشجاعته اللي ملهاش مثيل. المهم بعد حرب طاحنة بتنتهي المعركة بفوز الجيش الروماني، وفي نفس الوقت كان الزعيم ماركوس حاضر المعركة كلها وبيفرح جدا ان الجيش بتاعه كسب. وبعد ما بتنتهي المعركة بيروح ماركوس يقول لماكسيموس تتمنى ايه بالمناسبة السعيدة دي؟ فبيقول له انا عاوز ارجع لبلدي واعيش مع مراتي وابني، وده لان ماكسيموس يبقى اسباني في الاصل وهو جنرال في الجيش الروماني بس غصب عنه. فبيقول له خلاص هفكر في الموضوع ده كده وابقى اقول لك. بنروح دلوقتي لكومودوس واخته لوسيلا ولاد الامبراطور ماركوس، واللي بيكونوا جايين في عربة كده بامر مباشر من ابوهم. وبيقعد كومودوس يتكلم مع اخته وبيقول لها اكيد ابونا مريض جدا وهيموت، علشان كده استدعاني يعني بصفتي ولي العهد وكده. المهم بعد شوية بيوصل كومودوس لارض المعركة وبيقابل ابوه هناك وبيبارك له على النصر، بس هو بيقول له المفروض انك تبارك لماكسيموس لانه هو اللي انتصر مش انا، وشكله كده يعني قاصد يحرجه لانه مش مقاتل قوي. عامة بالليل بيبقى الامبراطور عامل احتفال بمناسبة النصر، وبيروح كومودوس ناحية ماكسيموس وبيقول له تعالى معايا. فبيروح يعرفه على 2 من مجلس الشيوخ لامبراطورية روما، وبعد كده بياخده على جنب وبيقول له انا اسمع ان ابويا قرب يموت وانا همسك مكانه، وعاوز لما تولى حكم البلاد اتخلص من مجلس الشيوخ ده كله لانها الجهة الوحيدة اللي بتقدر تعارض قرارات الامبراطور. فبيعرفه ماكسيموس انه مش مهتم باي حاجة من الكلام ده كله، وكل بس اللي مستنيه ان الامبراطور يديله حريته علشان يرجع لمراته وابنه. فبيقول له كومودوس طب وليه السفر ووجع القلب يعني؟ ما اختي لوسيلا معايا هنا وهي لسه بتحبك زي زمان. المهم تاني يوم بيستدعي الامبراطور ماكسيموس علشان يقول له انه قرر يعينه حامي على روما من بعده بدل ابنه، وده لانه عيل فاشل ومش هينفع يحكم البلاد، وهو استدعاه هنا علشان يبلغه الموضوع ده بنفسه، واكيد يعني هو مش هيعترض. بس ماكسيموس بيقول له انا مش عاوز ابقى حامي على اي بلد، انا كل اللي عاوزه ان اخد حريتي واروح اعيش مع مراتي وابني في سلام. بس ماركوس بيرفض الكلام ده وبيقول له مفيش حد مناسب لحكم البلد غيرك، وانت قدامك اليوم كله تفكر في الموضوع كويس وبعدين تبقى تقول لي رايك النهائي. ولما بيطلع ماكسيموس من عند الامبراطور بيلاقي لوسيلا في وشه وبتقول له ان زوجها مات وهي عندها ابن منه عنده 8 سنين وكده يعني. فبيقول لها انا كمان متجوز دلوقتي وعندي طفل، والتلميحات دي مش بتاكل معايا بقى بصراحه، وبيروح سايبها وماشي. بنرجع تاني للامبراطور اللي قاعد مع ابنه دلوقتي وبيقول له انه قرر يخلي ماكسيموس حاكم على البلد بداله، وده هيكون لفتره مش كبيره لحد ما مجلس الشيوخ يقرر هيدير البلد ازاي، وبكده ينتهي الحكم الامبراطوري وتتحول البلد لجمهوريه بيحكم الشعب نفسه فيها. طبعا الكلام ده بيضايق كومودوس جدا لانه بالطريقه دي مش هيقدر يحكم البلد زي ما كان بيتمنى. فبتجيله فكره شيطانيه كده وبيقرب من ابوه على اساس انه بيحضنه، بس في الحقيقه هو ماسكه من رقبته وبيفضل يخنق فيه لحد ما بيموت في ايده. بعدها بيبعت جندي يقول لماكسيموس انه عاوزه، فبيروح على طول علشان يشوفه عاوز ايه. ولما بيوصل هناك بيلاقيه واقف جنب جثة ابوه وبيقول له انه مات، فبيعرف على طول انه هو اللي قتله، بس طبعا مش بيعلق وبيخرج من المكان خالص علشان يشوف هيعمل ايه في الموضوع ده. بس بيتفاجئ لما بيلاقي ان في مجموعة من الجنود جايين وراه، وبيبقى القائد بتاعهم صديقه من زمان. فبيفهم ان كومودوس قرر يزيحه من طريقه علشان كده بعت له الجنود دول يقبضوا عليه. وساعتها ماكسيموس بيصيبه اليأس خلاص انه كده ميت، فبيطلب من صديقه كونتوس ياخد باله من مراته وابنه. بس كونتوس بيقول له مراتك وابنك زمانهم ماتوا هما كمان، وده برضه بأمر من كومودوس. طبعا الجملتين دول بيخلوا ماكسيموس ينهار وبيبقى عاوز يخرج من المكان بأي طريقة، بس طبعا مش بيقدر يعمل كده. المهم تاني يوم بياخدوه الجنود لمكان في الغابة علشان يعدموه هناك، بس هو بيبقى عنده رأي تاني وبينزل فيهم ضرب بسيف واحد من الجنود بعد ما بياخدوا منه على غفلة، وبيقدر يقتل عدد كبير جدا منهم. بس أثناء المعركة دي بيتصاب في دراعه، بس على الرغم من كده بيقدر في النهاية برضه انه يخلص على كل الجنود.
وبياخد بعد كده حصان علشان يروح يطمن على مراته وابنه. بس لما بيوصل البيت بيلاقي قدامه منظر صعب جدا لمراته وابنه وهم مقتولين ومتعلقين في السقف قدامه. طبعا بيتصدم من المنظر اللي شافه وبيقعد يعيط عليهم بحزن وصدمة كبيرة جدا، وبسبب الإصابة اللي عنده بيفضل ينزف كتير لحد ما بيفقد الوعي. بعد شوية لما بيفوق بيلاقي نفسه متشال كده على عربية، وكان مستغرب جدا هو ايه اللي جابه وسط الناس دي، اللي بنعرف بعد كده انهم كلهم عبيد. ولما لقوا ماكسيموس واقع على الارض اخدوه معاهم وخلاص يعني ما جاتش عليه. بعد شوية من المشي في الصحراء دي بيوصلوا لمدينة اسمها زوج بار علشان يعرض تاجر العبيد البضاعة بتاعته هناك، البضاعة دي اللي هي بني ادمين يعني. وبيروح التاجر ده لواحد اسمه بروكسيمو علشان يعرض عليه كل الناس اللي معاه، بس بروكسيمو بيقرر انه هيشتري ماكسيموس وواحد تاني اسمه جوبا. وبياخد بعد كده الاتنين مع باقي المجموعة للساحة بتاعته وبيعرفهم انه اشتراهم علشان يشتغلوا عنده، وان شغلهم هيكون عبارة عن مصارعة في ساحة القتال. وبيبدأ واحد من رجالة بروكسيمو اسمه هاجن، واللي بيكون مصارع برضه في تدريب الناس الجديدة، وبيدخل مع جوبا في قتال بس بيلاقيه مقاتل كويس ويجي منه. بس لما بيجي الدور على ماكسيموس كان رافض الاول الموضوع كله ومش عاوز يبقى عبد مصارعة وواحد تاني يكسب من وراه، فبيعمل نفسه ما بيعرفش يقاتل ومش بيرضى يتدرب خالص. تاني يوم بيدخل ماكسيموس في اول قتال ليه، واللي طبعا كان غصب عنه، بس الاغرب من كده انهم بيبقوا رابطينه مع جوبا بحيث يعني يضطر انه يقاتل لما يلاقي نفسه هيموت. وبيبقى في عدد كبير تاني من المصارعين في الساحة واللي كان من ضمنهم هاجن. اما بروكسيمو فكان قاعد يراقب الموضوع كله من بعيد، وكان مراهن على ماكسيموس ان هو اللي هيكسب. وبيستمر القتال فترة بيقدر فيها ماكسيموس هو وجوبا ومعاهم هاجن انهم يضربوا كل المصارعين اللي قدامهم بقوة وشجاعة، وده لانهم دلوقتي بيقاتلوا على حياتهم. المهم بعد اشتباكات عنيفة جدا بتنتهي المعركة، وبنشوف قدامنا ان ماكسيموس وجوبا وهاجن هم اللي فضلوا عايشين من كل المصارعين اللي كانوا موجودين في الساحة. فبيعرف كل الناس وقتها ان ماكسيموس مقاتل قوي جدا ومش سهل ابدا. في نفس الوقت ده بيبقى كومودوس واخته لوسيلا وصلوا لروما وسط ترحيب من الشعب كله، وده لانه خلاص بقى امبراطور، ومن اللحظة دي هيمسك مهام الدولة كلها. وبيطلع كومودوس على مجلس الشيوخ علشان يسلم عليهم، بس بنعرف ان الناس هناك كانت مقسومة لنصين، يعني واحد زي فالكو ده بيبقى مؤيد لكومودوس على عكس جراكوس اللي بيبقى معارضه جدا وشايف انه لا يصلح لأي شيء. المهم بيروح جراكوس يقول له كومودوس ان الدولة فيها مشاكل كتير جدا زي مرض الطاعون اللي بدأ ينتشر بين الناس، ولازم يلاقوا له حل في اسرع وقت قبل ما يقضي على الشعب كله. بس كومودوس بيقول له لا الموضوع ده مش مهم دلوقتي، وفي حاجات تانية اهم للشعب عايز يعملها. ساعتها بيقعد جراكوس يتريق عليه لانه فاشل ومش عارف مهام وظيفته، فبيتضايق كومودوس وبيهدده بالقتل. بس لوسيلا بتكون موجودة وبتقوم تلم الموضوع قبل ما يكبر، وبتاخد اخوها وبتمشي من المجلس. بس لما بيبقوا لوحدهم بتقعد تقول له ان المفروض ما يعملش كده مع اعضاء مجلس الشيوخ، وده لانهم اضرب احوال البلد وعارفين ايه اللي في مصلحة الشعب، وفوق كل ده هم مش ضده يعني علشان يعمل عداوة معاهم. بس هو ما بيبقاش مقتنع بالكلام ده، وكان شايف انه لازم يلغي المجلس ده اساسا لانهم على طول معارضين، وده بيشكل تهديد مباشر ليه لانهم ممكن في اي وقت يلغوا النظام الامبراطوري ويخلوها جمهورية. وبيقول لها انا عندي خطة كده هعملها علشان الهي بيها الشعب، واثناء ما هم ملهيين كده هعزل مجلس الشيوخ ده خالص. وتاني يوم بيكون في مجموعة من الناس بتوزع ورق في الشوارع كلها، واللي كان اعلان على ان المسرح الروماني هيرجع يشتغل مرة تانية وهيبقى فيه مباريات مصارعة لمدة 150 يوم في السنة، مع العلم ان ماركوس كان لاغي موضوع مباريات المصارعة ده من مدة لانه بيخسر الامبراطورية فلوس كتير جدا. بس كومودوس بيستغل الموضوع ده وبيرجعها علشان الشعب يتلهي في المباريات ويقعد هو يخطط لعزل مجلس الشيوخ على رواقه. المهم بنرجع بقى لماكسيموس اللي بيستعد علشان يدخل مباراة جديدة، بس بيجي ماركوس يتكلم معاه وهو متضايق، وده لانه بيقتل اخصامه بسرعة وبيخلص المباراة بدل ما يعمل عروض تشد الجمهور ليهم. وبيقول له ما تقتلش الناس على طول كده لان ده مش بيعجب الجمهور زي ما انت فاكر، حاول تشد انتباههم اكتر من كده. بس هو ما بيبقاش مهتم بكل ده، واول ما بيدخل الحلبة بيدور فيهم الضرب كلهم وبيقتلهم واحد ورا التاني بسرعة كبيرة جدا. فبعد المباراة بيستدعيه بروكسيمو علشان يقول له انهم هيروحوا يلعبوا مباريات في روما، وبينصحه يحاول يثبت نفسه هناك لان عنده فرصة ان الامبراطور يديله حريته بدل ما يفضل طول عمره عبد مصارعة كده لحد ما يموت في الحلبة. وبيقول له انا زمان كنت عبد مصارع زيك كده، بس الامبراطور ماركوس اداله السيف الخشبي وده معناه انه نال حريته. طبعا ماكسيموس كان واقف
خاف يسمع الكلام ده تحصيل حاصل، لانه عارف ان كومودوس هو امبراطور روما حاليا ومستحيل يديله حريته تحت اي ظرف. بس في العموم بيقرر انه يروح يقاتل في روما وخلاص، يمكن يقدر ينال حريته باي طريقه، وكمان بيبقى عاوز يواجه الامبراطور كومودوس ويعرف هو عمل معاه كده ليه. المهم بعد كام يوم بيوصل ماركوس وماكسيموس وجوبا وهاجن ومجموعه كبيره كده من المصارعين للمسرح الروماني الكبير، واللي ما كانوش مصدقين نفسهم انهم هيقاتلوا في مكان زي ده. ولما بنروح لكومودوس هنلاقيه واقف يبص لابن اخته كده بغل وعينه مليانه شر، بس لوسيلا بتيجي في الوقت المناسب وبتقعد تتكلم معاه، فبيقول لها انه خلاص هيحل مجلس الشيوخ في وقت قريب جدا. بس وقتها بتفضل لوسيلا تحاول تفهمه ان هو كده غلط جدا وهيجيب مشاكل كتير لنفسه، بس هو ما بيبقاش مقتنع بالكلام ده وبيسيبها وبيمشي. فبتروح لوسيلا لمكان سري بتتقابل فيه مع جراكوس وجايوس، وبيبقوا بيتقابلوا هنا كل فتره في السر طبعا علشان يفكروا ازاي هيوقفوا كومودوس عند حده ويخلوه يسيب فكره الغاء مجلس الشيوخ دي من دماغه. فبتعرفهم لوسيلا ان المباريات اللي كومودوس هيعملها دي هتبقى بفلوس الاكل والمؤن بتاع الشعب، يعني كمان كام سنه الشعب هيموت من الجوع بسبب التفاهات دي، وان ابوها كان عنده حق في الغائها من زمان. وبتقول لهم كمان انه بيعامل ابنها لوشيس بطريقه وحشه جدا، وهي خايفه يقتله في مره بسبب الغل لانه وريث العرش من بعده، وبتطلب منهم يقتلوه في اقرب وقت علشان يتخلصوا من شره. فبيقول لها جراكوس انهم هيعملوا كده بس مش دلوقتي، ولازم يفضلوا يمثلوا انهم مؤيدين ليه علشان ما يشكش فيهم. تاني يوم بتبدا المسابقات في الحلبه، وطبعا بيبقى كومودوس ولوسيلا موجودين علشان يتفرجوا على المباريات مع كل الناس. ساعتها بيدخل ماكسيموس مع زمايله من فريق بروكسيمو، بس فجاه بيلاقوا ان المصارعين اللي المفروض هيواجهوهم كانوا داخلين عليهم بعربيات بيجرها الخيل، والمفروض انهم يواجهوهم على الوضع ده، واللي طبعا واكيد صعب عليهم جدا. فبيستعيد ماكسيموس روحه القتاليه وبيبدا يوجه المصارعين زي ما كان بيعمل في الجيش زمان، وبيشكلوا دايره حمايه بيقدروا من خلالها يتصدوا لهجمات العربات دي. ومش بس كده، دول بيقدروا يدمروا 2 منهم كمان، وبيستمروا في القتال لحد ما بيقدروا فعلا في النهايه انهم يهزموهم هزيمه ساحقه. والشعب في الوقت ده كله كان منبهر بيهم بما فيهم كومودوس نفسه. وبعد ما القتال بيخلص بينزل كومودوس للساحه علشان يتكلم مع المصارعين شويه، واللي اولهم طبعا ماكسيموس لانه اقوى واحد فيهم، بس ما بيبقاش عارفه لانهم كانوا لابسين خوذات مغطيه اشكالهم. فبيطلب منه انه يقلع الخوذه علشان يتعرف عليه، بس وقتها بيتصدم جدا لما بيلاقي انه ماكسيموس هو اللي واقف قدامه وانه ما ماتش من مده زي ما كان فاكر. فبيقرر انه هيقتله دلوقتي حالا، وبيتجمع جنود كومودوس حوالين ماكسيموس وهم رافعين السيوف ناحيته، بس الجمهور بيفضل يهتف لماكسيموس لانهم انبهروا بقوته، وده بيخلي كومودوس ما يقدرش يعمل له حاجه. المهم بالليل بيبقى ماكسيموس قاعد في اوضته وبيلاقي لوسيلا داخله عليه، فبيفتكرها جايه تقتله ولا حاجه، بس هي بتقوله انها مش دمويه زي اخوها، وهي كمان ما كانتش تعرف ايه اللي هيحصل له هو وعيلته. وبتطلب منه ينضم لها هي وجراكوس وباقي النواب لانهم ناويين يخلصوا على كومودوس قبل ما يقتل ابنها لانه وريث العرش من بعده، وبرضه قبل ما يدمر البلد كلها بسبب غبائه. بس هو ما بيبقاش مصدق اي حاجه من اللي هي بتقولها دي، وبيرفض العرض بتاعها وبيسيبها وبيمشي. تاني يوم الصبح بيجمع كومودوس كل الجنود اللي قالوا له قبل كده ان ماكسيموس مات خلاص، وبيقول لهم انتوا كدبتوا عليا وقلتوا لي انه مات بالرغم من انه عايش عادي، وعلشان كده انتوا ما تستحقوش الحياه، وبيروح قاتلهم كلهم. عامه بعد فتره بيجي وقت المباراه التانيه، بس المره دي بيواجه ماكسيموس مقاتل اسطوري عمره ما خسر ولا مباراه قبل كده. بس مش دي المشكله ولا اخطر حاجه بالنسبه له، لانه بيتفاجئ اثناء القتال ان في نمر داخل عليه، وطبعا كل ده بيبقى من تدبير كومودوس علشان لو ما ماتش في القتال يقتله النمر. بس ماكسيموس كان ليه راي تاني وبيفضل يتقاتل مع المصارع، وفي نفس الوقت بيتفادى هجمات النمر، وبتستمر المعركه لمده طويله جدا لحد ما في النهايه بيقدر بعد عناء كبير انه يقتل المصارع، وبيقدر بعدها كمان انه يوقع النمر على الارض. ساعتها بيطلب منه كومودوس انه يقتل النمر، بس هو بيرفض. فبينزل كومودوس وجنوده للحلبة وبيحوطوه من كل مكان، وبيفضل كومودوس يضايق فيه ويستفزه بالكلام علشان يغلط فيه ويقدر وقتها يقتله قدام كل الناس. بس ماكسيموس بيبقى فاهمه كويس ومش بيرضى يرد عليه، وده بيخليه
ويسيبه عايش للمرة التانية. بيروح بعدها ماكسيموس لواحد من الجنود اللي كان قريب ليه زمان وبيطلب منه يجمع شوية جنود كده علشان هيعمل حاجة مهمة قوي قريب ومحتاج الجنود دي معاه، والجندي ده بيوافق على طول. بنشوف بقى كومودوس وهو مش طايق نفسه طبعا وبيروح يقول لفالكو انه عاوز يتخلص من ماكسيموس ده بأي طريقة، فبيقول له فالكو خلاص اقتله، بس هو مش بيوافق وبيقول له ان الشعب بيحبه جدا ولو قتله هيخسر الشعب وهو مش عاوز حاجة زي كده تحصل، بل بالعكس عاوز الشعب كله يبقى معاه لما يلغي مجلس الشيوخ، وبيقرر انه هيفكر في طريقة تانية اذكى من كده يخلص بيها منه. بنرجع بقى لماكسيموس اللي بيجي صديقه الجندي يقول له انه جمع كل الجنود اللي كانوا اصحابهم زمان وهم دلوقتي مستعدين يقوموا باي مهمة، فبيفرح ماكسيموس جدا وبيطلب منه يقول للوسيلا انه مستعد ينضم ليها زي ما عرضت عليه قبل كده. فعلا بيروح معاه للمكان السري اللي بيتقابلوا فيه، وهناك بيقابل جراكوس اللي بيقول له انه عنده خطة حلوة جدا علشان يقضي بيها على كومودوس، وبتبقى الخطة انه هيشتريه من بروكسيمو وبعد كده يسيبه علشان يجمع جيشه اللي كان معاه زمان ويرجع بيهم على روما علشان يخلصوا على كومودوس. فالكلام ده بيعجب ماكسيموس جدا وبيوافق عليه. بعد كام يوم وبالتحديد في اليوم اللي المفروض يجي جراكوس يشتريه فيه، بيبقى واقف هو وبروكسيمو مستنيينه، بس بروكسيمو بيقول له انه شاف جواسيس كتير النهارده في المدينة واكيد جراكوس مش هيجي النهارده، فبيطلب منه ماكسيموس يسيبه يجمع الجيش علشان المهمة ولما يرجع هيديه كل الفلوس اللي هو عاوزها، بس بروكسيمو بيرفض وبيقول له لما فكر في الموضوع الاول. بعد شوية بتدخل عليهم لوسيلا تقول لهم ان جراكوس اتقبض عليه وده معناه ان كومودوس عرف كل حاجة، وبتنصح ماكسيموس يهرب بسرعة قبل ما يوصل له. ولما بترجع البيت بتلاقي اخوها قاعد مع ابنها وبيقول لها انا عرفت كل حاجة ولو فكرت تتأمري عليا مرة تانية هقتلك ابنك. المهم بالليل بيطلع كومودوس على سكن بروكسيمو والمصارعين علشان يخلصوا عليه، ولما بيكتشف بروكسيمو الموضوع بيروح بسرعة يدي مفتاح الأوضة لماكسيموس علشان يحرر نفسه هو وزمايله ويهربوا بسرعة من المكان. فبيفتح ماكسيموس البوابة وبيطلب من زمايله يعطلوا الجنود شوية لحد ما يقدر يهرب وهم بيوافقوا على كلامه، بس الجنود بيهجموا عليهم وبيقدروا كمان يقتلوا بروكسيمو وهاجن وشوية مصارعين تانيين وبيحبسوا جوبا مع الباقيين لحد ما يشوفوا هيعملوا فيهم ايه. في الوقت ده بيكون ماكسيموس رايح لصديقه الجندي بس بيتفاجئ وبيتصدم لما بيلاقيه مقتول، وبيطلع كمان عليه جنود كومودوس من كل مكان وللأسف بيقدروا يمسكوه بيودوه للسجن، بس أثناء ما هو مربوط في السجن بيدخل عليه كومودوس وبيطعنه بسكينة بدون أي مقدمات، وبعدها بيسيبه وبيمشي علشان الحراس يلبسوه درع القتال لأنه هيدخل مباراة دلوقتي حالا. وبتكون خطة كومودوس إنه ينزل في مباراة قدام ماكسيموس قدام كل الناس علشان لما يقتله يحبوه زيه، وبيكون طعنه بالطريقة دي علشان ما يقدرش يقاتل قدامه ويخلص عليه بسرعة. بس بالرغم من كده بيفضل ماكسيموس يقاتل بكل قوته وبيفضل يضرب في كومودوس ضربات قوية جدا لحد ما بيقدر في النهاية انه يخلص عليه قدام كل الناس. المهم بعدها بيقف يتكلم وهو خلاص بيطلع في الروح وبيطلب ان جوبا والمصارعين الشجعان يطلعوا من السجن ويطلعوا كمان جراكوس والسياسيين النضاف لان دول هم اللي هيصلحوا احوال البلاد بعد ما دمرها كومودوس. وبيخلص ماكسيموس خطبته وبيقع على الارض علشان يفارق الحياة، وبيخلص الفيلم على كده. الفيلم ده يا صديقي الجزء الاول من سلسلة جلاديتور، ولو عجبك الملخص ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة علشان تشوف الجزء التاني اللي نازل على طول بإذن الله. اشوفكم الفيلم الجاي، سلام.